تصريح حزين من لوكا مودريتش بعد الرحيل، ويودع الجماهير برسالة مؤثرة بعد البكاء على رحيله. شاهد ماذا قال؟ ولكن قبل أن نبدأ قم بالضغط على زر القلب وعمل إكسبلور لنرى كم عدد محبي ريال مدريد. صرح لوكا مودريتش بعد آخر مباراة له مع ريال مدريد وقال: لا أملك الكلمات لوصف ما أشعر به في هذه اللحظة. إنها واحدة من أصعب اللحظات في مسيرتي، لأنني أودع هذا القميص، هذا الملعب، وهذه الجماهير التي أصبحت جزءا من حياتي. لم أكن أتوقع أن يكون الوداع بهذه المشاعر الجياشة. عندما رأيت دموع الجماهير في المدرجات أدركت كم كانت هذه الرحلة مميزة، ليس فقط بالنسبة لي بل لنا جميعا. أن ترى الناس يبكون من أجلك هذا شيء لا ينسى. ريال مدريد لم يكن مجرد ناد بالنسبة لي، كان بيتا وعائلة، وكل يوم عشته هنا كان حلما يتحقق. منذ اليوم الأول شعرت بالحب والدعم في اللحظات الجميلة والصعبة، ولم أشعر يوما أنني وحدي. أنا ممتن لكل من ساندني، لكل طفل ارتدى قميصي، ولكل مشجع هتف باسمي. سأحمل هذا الحب معي أينما ذهبت، وسيظل مدريد دائما في قلبي. أغادر اليوم جسديا، لكن روحي ستبقى هنا في البرنابيو، بين هذه الجدران ومع كل من آمن بي. شكرا ريال مدريد، إلى الأبد.